ما نشدت الشمس عن حزن الغياب، علمتنا الشمس النرضى بالرحيل. وها هو الرحيل يقول كلمته الأخيرة ليطوي صفحة من الإبداع الخالد في قلب تاريخ الشعر والحركة الأدبية الثقافية في الخليج والوطن العربي. في هذه اللحظة نقول والقلب يعتصر الألم على رحيلك، وداعا لمن صاغ بإحساسه وجمال كلماته أعذب أبيات الشعر حتى لقب بمهندس الكلمة، الشاعر الأمير بدر بن عبد المحسن الذي أثرى الأدب العربي بكتاباته الشعرية بأنواعها وبمختلف مواضيعها، الفخر والغزل والواقع الاجتماعي والسياسي، وتميزت بالهوية وروح الوطنية. فوق هام السحب فوق هام السحب وإن كنتي ثرى، وفوق عالي الشهب يا أغلى ثرى، عزك القدام وامجادك ورى، وإن حكى فيك حسادك ترى ما درينا بهرج حسادك أبد. أنت ما مثلك، أنت ما مثلك بهالدنيا بلد. في ذاكرة جمهور البدر الكثير من القصائد التي كتبها في دواوينها الشعرية، أبرزها ما ينقش العصفور في تمرة العذق ورسالة من الدوي، ولوحة ربما قصيدة، وومض فتاريخه زاخر بجواهر القصيد والدقائق لا تكفي لذكرها. رحم الله الشاعر الكبير بدر بن عبد المحسن وادخله فسيح جناته.